السلام عليكم. اليوم راح ناخذ التجربة الثانية بالدورة الراديشن فيزيكس بعنوان ال Propagation of Microwave اللي راح ينطبق عليها ال Inverse Square Law. نبدي نقرأ بالشيت مال التجربة. بداية ناخذ مقدمة نقول لك هو ال Intensity مال source مال أي radiation اللي هي من ضمنها الميكروويف. تجربتنا هي على الميكروويف، بس هي تنطبق على كل أنواع الكترومagnetic راديشن اللي هي نفس الإكس راي والجاما وبقية أنواع الإشعاعات. بس احنا ناخذ دائما تجارب تصير على الميكروويف لأنه يعني ما بها مضار، طاقتها تكون قليلة. فالانتنسيتي مال radiation source at given location تعتمد على distance مال location مال source. فهو راح نشوف العلاقة بين ال intensity وال distance، وراح يحكمها مثل ما قلنا هو ال inverse square law. راح نعتبر انه مالتنا السورس انه puniform source اللي هو نفس ال point source، يعني مصدر نقطي، في حالة انه لو كان عندنا long distance يعني مسافات بعيدة. بس احنا بتجربتنا راح نعتبره انه مو مصدر نقطي، نعتبره انه عندي شيء اسمه virtual source، يعني مو مصدر حقيقي، مصدر افتراضي. ليش؟ لانه انا بتجربتي عندي بالشورت ديستانس. بس راح ناخذها من بالتفصيل. هاي هي التجربة، وناخذ شنو هي مكونات الأجهزة مال التجربة. أولا عندي مايكروويف كنترول يونت، هذا اللي هو اللي راح يجهزني بالمايكروويف وأقدر أتحكم به. عندي ترانسميتر وبروب، مثل ما تشوفون هذا اللي بفنل مثل القمع هو الترانسميتر، وعندي هذا البروب راح يلتقط لي هاي الموجات الميكروويف. فهذا هو البروب يعتبر الرسيفر المستلم، وهذا ترانسميتر هذا راح يبعث، وهذا راح يستلم الموجة. عندي مسطرة عمود اخذ بها قياسات للديستنس، لانه هو له علاقة بين الانتنسيتي والمسافة، فلازم عندي مسطرة ابدي ابعد البروب او الرسيفر واقيس المسافة شقد. فلازم عندي مسطرة. ايضا لازم عندي مالتي رينج ميتر، او هو نفسه اللي مالتي ميتر اخذناه بالتجربة السابقة. بس بالتجربة السابقة كنا نقيس بيه تيار، هنا راح نستخدم نقيس بيه الفولتية. يعني هاي الاشارة اللي راح يستلمها البروب راح اقيس الفولتية مالتها، وهي هاي الفولتية تكون انديكيتر، مؤشر للانتنسيتي انتنسيتي مال الاشعاع. فراح يعرض لي الفولتية، وهي هاي اعتبرها الانتنسيتي اوف راديشن. بقية الشغلات مواد يعني ثانوية. شنو المهمة اللي من التجربة لازم اسويها؟ لازم عندي شغلتين اطلعها من التجربة. اول شي اقيس الانتنسيتي مال راديشن مال مايكروويف بمختلف الديستانس المسافات، واشوف انه هل الانفيرس سكوير لو صحيح يعني ينطبق عليها لو لا. النقطة الثانية انه احدد البوزيشن مال اي اللي هو نفسه اللي هو الفيرتشوال سورس. اكو قلنا عندي مصدر افتراضي، وايد احدد بالضبط وين الموقع مالته، يعني شقد يبعد عن الترانسميتر. فراح نبدي نحكي بالثيوري مال التجربة. انه يقول لك الويف انه موجات emitted by microwave transmitter are spherical wave، عبارة عن موجات spherical دائرية، والwave front مالتها can be described as surface of the sphere، يعني على شكل سطح الدائرة. نشوف هذا الرسم ونفهم أكثر. هذا الرسم يوضح انه شلون راح تنتقل الموجات. فيمثل لي اياها انه السورس بالوسط، وتبدي تنبعث الموجات على شكل دائرة.
فتنبعث بكل الاتجاهات وتكون هاي هي سطح الدائرة، يعني على شكل موجات، على شكل يعني سطح دائرة. فهي سطح الدائرة أو الاريا، مساحة سطح الدائرة هاي يعني قانون بالرياضيات يساوي الأربعة باي ار تربيع. الار اللي هو راديوس، نصف القطر تربيع. وعندي هذا اللي بالوسط هو السورس سترينث، قوة المجال، قوة السورس مالتي، قوة الإشعاع أو الباور مالته، القوة تكون بالوسط يعني، وكل ما أبتعد عن السنتر راح تبدي تقل. ولهذا أنه عندي الآي اللي هي الانتنسيتي، هو تعريف الانتنسيتي هو الباور ترانسفير بير يونت اوف اريا. يعني شقد عندي هنا باور أو سترينث اللي هو الاس على مساحة الاريا، مساحة السطح الكرة. وقلنا مساحة السطح الكرة هو يساوي أربعة باي ار نصف القطر تربيع. فمن هذا القانون نلاحظ أنه العلاقة بين الانتنسيتي والار اللي هي المسافة، هاي هي الار المسافة بين السورس مالتي، شوف أنه علاقة عكسية، واحد ببسط واحد بمقام. مو بس علاقة عكسية وسكوير، لأنه الار تربيع. فمن هذا هو أجى قانون الانفيرس سكوير لو. انفيرس لأنه مقلوب يعني، لأنه عكسي، وسكوير لأنه الار هي تربيع. فهنا راح ينطبق هو الانفيرس سكوير لو. معناها شنو؟ معناها الانتنسيتي مالتي كل ما ابتعد مسافة معينة الانتنسيتي راح تقل بمقدار السكوير. يعني مثلا اذا هي كانت ار هنا مسافة معينة، اذا صارت 2 ار يعني ضاعفت، يعني هنا مثلا 2 صارت 4 وهكذا. من راح تتضاعف الانتنسيتي راح يصير بيها تقل مقدار الربع. هاي من اجت الربع؟ لانه 1 على ار تربيع. الار تربيع هي 2، الار هي 2، ف2 تربيع صارت 4. هنا اذا ضاعفنا المسافة 3 مرات، ف1 على ار تربيع يعني 1 على 3 تربيع، 3 تربيع هي 9. فهنا الانتنسيتي راح تقل بمقدار 9. وهكذا كل ما ابتعد عن السورس مالتي راح تقل الانتنسيتي. يعني هنا بس ملاحظة مهمة انه هي الانتنسيتي ليش تقل؟ هي الانتنسيتي تقل يعني، بس مو الانرجي، مو طاقة الفوتونات هي ما لها علاقة، تبقى طاقتها يعني ثابتة، بس الانتنسيتي هي اللي تقل. ليش؟ لانه مثل ما تلاحظون انه كل ما ابتعد عن السورس الاريا تزيد، المساحة تزيد. واحنا قلنا انه الاريا شو تساوي 4 باي ار تربيع. فنشوف انه الاريا علاقتها طردية مع المسافة مع الار. اذا معناها كل ما تزيد الار كل ما المساحة تزيد. وهم هي واضحة بالرسم انه هاي المساحة صغيرة، هنا المساحة كبرت، هنا المساحة كبرت بعد اكثر. فكل ما المساحة تكبر كل ما الاشعاع راح يتوزع على مساحة اكبر. يعني هنا الاشعاع على مساحة كان متركز على مساحة قليلة، هنا راح يتوزع على مساحة اكثر، ولهذا الانتنسيتي مالته راح تقل، مو الطاقة الانتنسيتي. يعني على سبيل المثال انه فرضا انه هنا اكو 4 فوتونات نفرض يعني من الاشعاع، هنا من راح توصل هنا هاي الاريا الوحدة بها 4 فوتونات، هنا ضاعفت المساحة صارت 4 اريا. فهاي الأربعة اللي كانت بهاي الاريا الوحدة هنا هسه كل فوتون راح يمر باريا وحدة. فهنا كانت 4، هنا صارت فوتون واحد بكل اريا. ليش؟ لانه المسافة الاريا زادت. وهكذا هنا همينة راح تقل. فهنا الفوتونات راح تقل، الانتنسيتي مالتها راح تقل لانه يتوزع على مساحة اكبر. فهذا هو اللي يقصد به بالتجربة انه عندي spherical wave، الموجات على شكل تكون كروية. هنا أنا يقول بالبروباغيشن مال هاي الموجات من تبدي تنتقل راح اكو عندي فد شي اسمه law of conservation of energy، قانون حفظ الطاقة راح يتطبق عليه. اللي هو شنو قانون حفظ الطاقة؟ يقول لك انه الانرجي can neither be created nor destroyed، يعني الطاقة لا يمكن ان تستحدث من العدم ولا تنعدم. يعني الطاقة هي اشعاع عنده طاقة، الطاقة هاي ما ممكن يعني تتلاشى.
بس لازم شنو او يعني شو يصير بيها؟ ممكن صح هي متلاشى، بس ممكن شنو كان بي transform or transfer from one form to another، بس ممكن تنتقل من شكل الى شكل اخر، بس هي يعني ما تتلاشى. واكو تجربة يعني تجربة ثانية موجودة بالانترنت اذا واحد يريد يطلع عليها، اللي هي ال conservation of energy، حفظ الطاقة خلال ال reflection وال transmission مال الميكروويف. يعني واحد ممكن يطلع عليها. يعني باختصار انه يقول لك الالكترومagnetic ويف احنا قلنا هو يشمل كل شيء، الميكروويف واللي حتى الاكس راي والجاما، كل انواع الويفز من تصطدم يعني هي عادة طاقتها ثابتة، بس بمرات شي ممكن شي يصير تصطدم بأوبستكل عائق، فبالتالي ممكن يصير بيها ريفلكشن، ترانسميشن او ريفراكشن، او ممكن حتى يصير بيها ابزوربشن، فبالتالي هاي طاقتها راح تروح. بس هي بالحالة الاعتيادية هي يعني تتبع لقانون حفظ الطاقة. فنرجع على تجربتنا مالت الأخ. فعندي اني ما طول قلنا انه عندي كرة، موجات كروية، فقلنا انه الراديوس اللي هو الار يسوي لي اللي هو يرمز لي لنصف القطر، وعندي مساحة الاريا هو قلنا 4 باي ار تربيع. فهي هاي العلاقة قلنا من هذا القانون يعني عرفنا انه الانتنسيتي علاقتها عكسية ويا الار تربيع. وهذا هو من عنده اخذنا الانفير سكوير لو، واللي هو ينطبق to all spherical wave، ينطبق على كل الموجات اللي تنبعث بشكل كروي. بما انه الانتنسيتي هي علاقتها ويا السكوير مال امبليتيود مال electrical field strength اللي حنرمز له بالاي، شدة المجال الكهربائي، علاقته طردية مع يساوي الانتنسيتي، فاقدر بهاي اعوضها بهاي المعادلة الاولى، احصل على هاي المعادلة الثانية. شلون حصلت هاي المعادلة الثانية؟ يعني اشتقاق بسيط، قلنا انه الانتنسيتي علاقته عكسية مع الار تربيع، فقلنا بما انه الانتنسيتي علاقتها طردية مع الاي تربيع، فاعوض بدال الاي تربيع اخليها بدال الاي. فهنا صار اي تربيع، يعني عوضتها بدال الاي شو يساوي؟ نفس هاي اي على ار تربيع، تربيع يروح ويا التربيع، فش يبقى لي الاي علاقتها عكسية مع مقلوب الار، مو مثل هاي مقلوب الار تربيع، هنا عندكم مقلوب الار فقط. حصلنا هاي المعادلة الثانية. يقول لك بما انه فينال شيب مثل ما شفتوا الترانزمتر بقمع، geometry of source affecting the propagation of wave، يأثر على انتقال الموجة بالشورت ديستانس. قلنا احنا تجربتنا هذا هو الترانزمتر وهذا هو الفنل، فهذا الفنل يأثر على انتقال الموجات بالشورت ديستانس، يعني المسافات القليلة. فش راح يصير بيها؟ حيصير اكو reflection inside the funnel. بالبداية الموجة من تطلع بالبداية راح يصير بيها reflection داخل القمع، فما راح تطلع لي يعني ما اقدر اعتبره هو هذا السورس الحقيقي، يعني بدايته اللي يبدي ينبعث، لانه حيصير بيه ريفلكشن. يبدي الانبعاث الحقيقي اللي راح يصير بهاي النقطة اللي ورا الفنل او داخل الفنل. فهذا المصدر راح اسميه شنو؟ اسميه الفيرتشوال سورس. فلازم يقول لك لازم عندك تطلع الفيرتشوال سورس ايش قد مسافته عن الترانسميتر، هو هاي النقطة الفيرتشوال سورس. يعني راح احسبها لازم من خلال التجربة. ولهذا بالبداية قلنا انه بالشورت ديستانس اذا تذكرون عندي virtual source بالشورت ديستانس، اوكي، مو مصدر نقطي. بالمصدر النقطي يكون باللونج ديستانس، بالشورت ديستانس بتجربتي عندي virtual source. accordingly the length المسافة r must be corrected. فلازم بالبداية ما اني معناها عندي المسافة الار ما حقيسها من الترانسميتر، لا، يعني هو عندي مصدر هنا حيكون الانبعاث حيكون من هذا الاي من الفيرتشوال سورس، فلازم احسبها على مود شنو انقصها
من الار عمود تطلع لي عندي بالضبط منين ده يصير البروباجيشن اوف ذا ويف. بعدين شو اسوي؟ الانتنسيتي لازم اقيسها بالفولتج السيجنال مالتي اللي راح تطلع من البروب، راح اقيسها بالفولت ميتر، وعبارة عن فولتية راح انزلها هذا حرف يو. فراح هسه هنا راح اعوضها بيو بدال الانتنسيتي، فصارت هي الانتنسيتي نفسها عوضتها حطيت لها يو والوحدة مالتها بالفولت، فتكون علاقتها 1/R. بس هسه ليش ناقص اي؟ لانه قلنا عندي اكو virtual source لازم انقصها من الار عم تطلع لي القياس مضبوط على تربيع، يعني هي نفس الار تربيع بس ورا ما نقصناها من الاي. بعدين راح تنتج لي هاي العلاقة انه الار ناقص اي علاقتها 1/جذر اليو. هاي شلون اشتقينا هاي المعادلة؟ ايضا اشتقاق بسيط، قلنا بدال الانتنسيتي راح نخليه اليو اللي هو يمثل السيجنال بالفولتية، هي حتمثل لي الانتنسيتي، فهي علاقتها همينة ايضا مقلوب الار تربيع، بس هسه سوينا ناقص اي ناقص الفيرتشوال سورس. فهنا عم اتخلص من التربيع، شو اسوي؟ اخذ جذر اليو، فصار جذر اليو على 1/الار ناقص اي. بالتالي الار ناقص اي حتكون علاقته عكسية مع 1/جذر اليو. طلعت عندي هاي العلاقة رقم 3. هاي شو راح استفاد منها؟ هاي راح استفاد منها على اساسها انه راح ارسم يعني اخذ علاقة بين الار وبين الواحد على اليو، مثل ما هنشوفها فد شوية. ومن عندها مثل ما هنشوف هذا الرسم انه اخذت المسافة بين الار وبين الواحد على جذر اليو. هاي مين يعني الرسم على اي اساس؟ على اساس هاي المعادلة، يعني العلاقة بين الار وبين 1/جذر اليو، على اساسها راح ارسم هذا الرسم، ومن عندها راح اطلع قيمة الاي. يقول لك انه هاي العلاقة الاخيرة انه not only verification of the inverse square law لكن ايضا اقدر determination location مال virtual source، اصلا همين اقدر يعني اطلع منها قيمة virtual source مثل ما هنشوف شوية بالرسم. هسه شلون راح ابدي التجربة مثل ما موضح بالرسم هذا؟ نربط الجهاز ونكونكت الفولت ميتر المالتي ميتر ونستخدمه على انه فولت ميتر، ونحطه على 10 فولت measuring range. يعني هذا الفولت ميتر هذا اكو طبعا اكو عندي فولت ميتر هذا الشكل يعني او التصميم القديم اكو بيه شاشة ويطلع مباشرة فولتية، واكو هذا اللي القديم يعني برينجات، فيقول لك انه حطه على 10 فولت رينج. ليش؟ يعني انه انا قراءاتي مثل ما تشوفون جوا قراءاتي انه ما عندي فولتية انه عبرت 10. شوف هنا يعني تبدي الفولتية تقل، اول فولتية هي 8.7، فما احتاج يعني ما عندي قياسات اكثر من 10 فولت، اخليه على الرينج اللي هو 10 فولت. واذا عندي هذا فولت ميتر حديث، هاي يعني النقطة مو مهمة، يعني هو مباشرة راح يعطيني الفولتية. بعدين شو اسوي؟ انه احط الترانسميتر at the far end of the meter roll. يعني عندي هاي المسطرة، اخلي الترانسميتر على بنهاية المسطرة. يعني هنا أنا اذا تبدي مثلا من الصفر مسطرة ونهاية المسطرة اخليها بالنهاية، فهو قايل at the far end of the meter. هنا أنا يعني هي المسطرة اللي عندهم تنتهي ب790 مليمتر، خليناها بالنهاية. شو اسوي الخطوة وراها؟ انه close the اخلي البروب مالتي اللي هو الريسيفر close to the transmitter، يعني احاول اقرب اقل شي يعني، وبعدين ابدي شوي شوي ازيد المسافة واشوف الانفيرس سكوير لو هل هو صحيح انه كل ما ابعد المسافة تقلل الانتنسيتي. فبالبداية احطه كلش قريب على الترانسميتر
بعدين اسوي سويتش للترانزستور اشغله، واحصل بالبداية على الماكسيمم فولتج ريدنج. لانه ليش؟ لانه انا كلش قريب على الترانسميتر، فاظل اضبط البروب وضعيته انه تكون صحيحة بحيث احصل على الماكسيمم فولتج ريدنج، اعلى قراءات فولتية، معناها الانتنسيتي اعلى شيء. واقيس الراديشن انتنسيتي. بعدين شو اسوي؟ الخطوة وراها extend distance، يعني هو بالبداية كان كلش قريب، وشوي شوي ابدي ازيد على شكل خطوات اللي هي 1 سنتيمتر، اللي هي تساوي 10 مليم. ولهذا نشوف انه بالقراءات اني دا زيد انه 10 مليم، 150 160 170، لان الوحدات بالمليم، فزيد 10 مليم اللي هي نفسها هنا انا قايل 1 سنتيمتر. فابدي ازيد شوي شوي 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر، واخذ قراءات اشوف القراءات بالفولت ميتر اللي هي تمثل لي الانتنسيتي، واخذ 40 ميجرمنت، يعني اخذ قياسات هواية. كل ما قياسات اكثر يطلع الرسم اضبط. اخذ 40 قياس. هنا هيك ملاحظة يقول لك انه لا توقف قدام الموجة، ممكن تأثر عليها، او لا تخلي اي شيء ميتاليك اوبجكت يعني قدام الموجة، يمكن يأثر على القراءات ما تطلع صحيحة. ابدي اخذ قراءات مالتي. انه بالبداية راح اخذ الار، وكفت شي عندي الار ريلاتيف مسافة، اثنيناتن المسافة بالمليمتر. بس شنو الفرق بيناتهم؟ هذا القياس اللي راح اخذه احنا مثل ما قلنا انه هو شوف هذا الرسم، انه هذا الترانسميتر حطيته بالنهاية على شقد بعد 790 مليمتر. اوكي، فاني من ابدي اقيس مسافة، مثلا هي واقفة هنا بالنهاية، فاذا اعرف المسافة بين هاي وهاي، فش اسوي؟ هذا الرقم الكبير انقصه من هاي عمود اعرف ايش قد ابتعد تاني. اوكي، فمثلا هنا يعني قلنا هنا هو على 790، هذا ثابت. ابدي بس ارجع البروب، فالبروب مثلا هو واقف هنا مثلا على 700، فرضا انه هاي 700، فانا عندي هنا 790 وانا واقف على 700، اذا هاي من هنا لهنا ايش قد؟ 90. واضحة الفكرة؟ فهو هنا واقف بالنهاية، واني ابدي اخذ قراءات، بس انا بدي اعرف المسافة بين البروب والترانسميتر ايش قد، انقص هاي الكلية من هاي الان واقف عليها، فتطلع لي ايش قد المسافة بالضبط اللي بين البروب وبين الترانسميتر. فهاي من جاية اول قراءة، فاني هسه هنا المسافة قريتها على المسطرة 640، فانقص 790 اللي هي كان واقف عليها الترانسميتر الكلية، ناقص اللي انا قريته 460، راح يطلع لي بالضبط 150. هاي اللي هي راح اخليها هنا لاعتبرها الار ريلاتيف، المسافة اللي هي بين الترانسميتر وبين البروب. فتشوفون انه هنا 400 640 630 620، هنا كأنه قاعد تقل. هي بس هي ما قاعدة تقل بالحقيقة. القياس هي ما قاعدة تقل، بس القياس من نهاية المسطرة قاعد يقل، يعني انا قاعد ارجع، يعني مثل ما قلنا انه هو واقف على 790 هنا، بس قاعد ارجع شوي شوي. يعني مثلا هنا كان 700 960 980، قاعد ارجع بالبروب شوي شوي لي ورا، يعني كأنه الصفر هو هنا بالمال المسطرة، وهاي اعلى شيء اللي هو 790، فكأنه قاعد تقل. ليش؟ يعني قاعد ارجع لي ورا، بس المسافة بيناتهم قاعد تزيد بين البروب وبين الترانسميتر. هذا موقعه ثابت، بس هذا قاعد ارجعه. فانا دا ابتعد عن المسطرة، عن نهاية المسطرة، فكأنه قاعد تقل القراءات، بس المسافة بيناتهن قاعد تزيد. ولهذا تشوفوها هنا، يعني انه 640 630 عن نهاية المسطرة قاعد ارجع شوي شوية،
بس من انقصها من الكلية راح اشوف انه انا قاعد ابتعد عن البروب. هاي المسافة بين البروب وبين الترانسميتر قاعد ابتعد، يعني اذا تزيد المسافة هنا 150 160 170 180، هنا تزيد المسافة بين البروب والترانسميتر تزيد. فاذا بما انه هو انفيرس سكوير، كل ما ازيد المسافة تلاحظون انه الانتنسيتي شبيها تقل، 8.7 8.1 6.7. فاذا هو هذا انفيرس سكوير لو تبدي الانتنسيتي تقل كل ما تزيد المسافة. ورا ما طلعت اليو اللي هو وحدة مالته بالفولت، اخذ الواحد على مقلوب اليو اللي هو الوحدة مالته واحد على جذر اليو الفي الفولت العفو. هاي ليش اخذت الواحد على المقلوب اليو؟ عمود ارسم عندي راح يكون رسميا. الرسم الاول بين الديستانس وبين الانتنسيتي او السيجنال اللي حقيسها بالفولتية. فمن خلال هذا الرسم راح اشوف الانفيرس سكوير لو هل صحيح ينطبق على هاي الموجات. فنشوف انه صح، انه انفيرس علاقة عكسية، وهي ايضا يسموها exponential علاقة أسية. هذا استفاديت من الرسم الاول. الرسم الثاني ايضا بالديستانس، بين الديستانس بس هنا مو ويا اليو، ويا الواحد على جذر اليو. وقلنا من خلال القانون شو راح نستفاد منه؟ راح نطلع الاي الفيرتشوال سورس. شوف انه هنا هي شنو؟ لينير، علاقة خطية، ولهذا قايل انه اللينير ريليشن شيب يقصد على هذا الرسم هاي العلاقة اللينير الخطية. راح تمكننا انه نحدد اللوكيشن مال فيرتشوال سورس. شلون؟ من خلال الانترسكشن مال سترايت لاين، يعني هذا مو خط عدل، سترايت لاين انترسكشن تقاطع ويا من؟ ويا الار اكسس. هذا هو الار اكسس مال المسافة. فاذا هذا الخط نجره للنهاية راح يتقاطع. مكان التقاطع هو اللي راح يعطيني اللوكيشن مال فيرتشوال سورس هنا، اللي هو مطلعه 14.5. بس هنا اكو مشكلة، انه هو بالرسم يعني اذا تلاحظون انه كأنه من جر خط كأنه راح يعبر الصفر، كأنه حيكون هيجي بالسالب. بس هو هذا مو صحيح، لانه هو بادي من 200، يعني من صفر قبل طافر 200 300. اكو هنا بعد تدرجات اقل، يعني هو عمود لي يصير رسم طويل فبادي 200 300. بس اذا احنا نبدي هسه نشوفه نرسمه بشكل صحيح، راح نقدر نطلع الانترسكشن، ونقدر نطلع الاي الفيرتشوال سورس مثل ما حنشوف هنا. نفس الرسم بس عدته يعني بشكل ارتب او اوضح. عم نشوف انه هل فعلا نسوي انترسكشن ويطلع عندي الفيرتشوال سورس يساوي 14.5 مثل ما هو كاتب بالشيت. فايضا نرسم العلاقة بين الار الديستانس بالمليمتر وبين الواحد على المقلوب اليو اللي هو وحدة مالته واحد على الفولت. وهاي القراءات جبتها من الشيت نفسها، يعني هي قراءات هواية بس انا اخذت اول 6 قراءات ونحاول هيك نطبقها يعني بشكل، يعني بدون ورقة بيانية، بس يعني بشكل مو مضبوط، بس نشوف انه هل يصير انترسكشن لو لا. فنشوف اني القراءات مالتي. طبعا اي رسم دائما انه ابدي احط 1 2 3 4، ايضا هنا 1 2 3 4، وعلى ضوءها اشوف شنو القراءات مالتي واقدر اتحكم بالسكيل كله. فنشوف انه هذا الاكسس اللي هو مالتي واحد على جذر اليو، شوف القراءات مالتي كلها بالاعشار. فش اسوي؟ هذا كل الاكسس اضربه تقسيم 10. اذا هاي مو صارت واحد، صارت 1 بالعشرة 2 بالعشرة 3 بالعشرة. الاكسس الثاني مالتي 150 لحد 200، يعني هالقراءات. فش اسوي؟ لازم اضربه في 10. فاذا هاي صارت مو 1 10 20 30 40. فابدي اخذ اول كم قراءة. القراءة الاولى ب 150 يعني هاي ال 15 ويا من ب 0.33. هاي 0.3 شوي فوقها. فاذا هاي اجر خط هنا ويا ال 15 طلعت النقطة الاولى. وهكذا النقطة الثانية 160 ويا 5 ويا البوينت 3.5. هاي ال 3.5. طبعا قلنا انه مو لازم ورق بياني عم يصير يعني شغل مضبوط.
فأيضا أجول خط بين 3.5 لهنا وبين 160 هاي 16، وهكذا 170 وال180 لحد أكمل هاي القراءات كلها. فلو طلع عندي هاي النقاط فأجول خط طلع عندي سترايت لاين يعني. طبعا هي يعني القراءات قابلة بها نسبة بسيطة من الخطأ، فممكن مو كل النقاط يعني تمر بالخط. احنا لازم نطلع بعد اكثر قراءات عم يطلع يعني الخط مضبوط، بس اكتفيت بذن النقاط فجريت خط بيناتن، مديته وصل على الار اكسس، سوى انترسكشن يعني تقاطع، وهذا هو الار اكسس. فنشوف هاي القيمة اللي سوت التقاطع ايش قد تساوي. شوف انه هاي 10، قلنا هو مضروب هذا الاكسس في 10، هاي 10 هاي 20، فهو بالنص صاير. فمثل ما قال بالشيت انه يساوي 14.5، يعني بالنص بين 10 وبين 20. فاذا صح، قراءاتي ادت الى انه اقدر استنتجت من هذا الرسم ورا ما سويت انترسكشن قدرت اعرف انه الاي اللي هي الفيرتشوال سورس تساوي 14.5. مثل ما قايل هنا هي 14.5، ولهذا قايل هذا يعني انه الفيرتشوال سورس هو located inside the funnel. معناها بما انه عندي مسافة قليلة اللي هي بالمليمتر، معناه الفيرتشوال سورس هو يكون داخل الفنل، يعني مو مثل ما هو بالبداية كان راسمه. تلاحظون هنا الاي كأنه راسمه هنا تقريبا مكان الاي، بس هو يقولك لا، يعني بعد عن 14 مليمتر هنا هو ترانسميتر اكو يبعث، احسب 14 مليمتر، فيقول لك هو هاي بالحقيقة انه هو داخل الفنل، هو اصلا بعد حتى ما طالع خارج الفنل، فالفيرتشوال سورس يكون داخل الفنل. ملاحظة أخيرة أنه أشوف الانفيرس سكوير لو هل صحيح يعني ينطبق على قراءاتي، فأقدر أخذ قراءات أنه أشوف قراءة واحدة فرضا بالميتين مليمتر طلعت عندي 5.8، إذا أضاعفها يعني ضعف المسافة العفو، فهاي 200، إذا أشوف القراءة مول 400 ضعفها ضعف 200 طلع عندي 1.6. فإذا أسوي علاقة رياضية بسيطة أشوف هل الانفيرس سكوير لو صح يعني انطبق على قراءاتي. فنشوف انه قلنا مثل هاي القراءات اللي اخذناها بال400 مليمتر كانت 5.8 فولت الانتنسيتي، بال400 ضاعفت المسافة صارت 1.6. فهو الانفيرس سكوير لو قلنا الانتنسيتي 1 على ار تربيع، الار تربيع صارت 2، ليش؟ لان ضعف 200 صارت 400 معناها ضعف، فالاثنين تربيع هي 1 على 4، اي معناها انه الانتنسيتي مالتي هاي قلت مقدار الربع اللي هو 0.25%. فاذا اطلع ربع هاي القيمة، ربع 5.8 مفروض تطلع 1.6، فاضرب الانتنسيتي الجديدة مالتي اللي اعرفها شقد ورا ما ضاعفت المسافة، فاضرب 5.8 في 25%، راح يطلع لي 1.4.5 اللي هي قريبة على 1.6، لانه قلت لكم هاي القراءات هي بها نسبة خطأ بسيطة بس هي قريبة. فنلاحظ انه صحيح انه الانفيرس سكوير لو طبق على قراءاتي، وقراءاتي هي مضبوطة، والانفيرس سكوير لو معناها ينطبق على السفيريكال ويف. وصلنا لنهاية التجربة، شكرا لاستماعكم، مع السلامة.